السلام عليكم، معكم رشيد من كراسة بويم اليوم ان شاء الله نشوفوا انصومبل الحصة رقم 11 من الموديول لا فيسكاليتي ماروكان. هذا الموديول اللي ديستيني الناس لو اف بي بي تي دوزيام اني والناس نتاع لونيفرسيتي اللي عندهم موديول اي 5 اللي كنا شفنا مجموعين من منين بدينا حتى لدابا. كنا شفنا وشرحنا لو شون دابليكاسيون بالديتاي ديالو اون ديتاي بلي زيكزارسيس كاملين. الجديد اللي كنا شفنا الحصه اللي فاتت كنا شفنا الريغل داسيت وكنا هضرنا على لو في جينيراتور وقلنا لو في جينيراتور سي لو ديكلونشور ديال لا ديت ديال لا تيفيا. وكنا قلنا كاين دو ريجيم في لو تريتمون ديال ديكلاراسيون. كنا قلنا بان عندنا ديكلاراسيون فونكسيون تاع لو ريجيم دروا كومان، وهاد دروا كومان سافدير هو لو ريجيم دونكيسمون. وقلنا وعطينا اون بتيت بريزونطاسيون تاع لو ريجيم دي بي، ومن بعد تعمقنا في لو ريجيم دونكيسمون. كنا قلنا كوم لو ريجيم دونكيسمون اللي اتاشي ديريكتومون في لو كالكول تاع لا تيفيا كوليكتي le relevé de banque ou le relevé de caisse et autres modes de paiement plutôt autres paiements comme action comme fait générateur le PF déclaration de la TVA في le régime d'encaissement. اليوم ان شاء الله نشوفوا comme complément تاع الحصه اللي فاتت نشوفوا الريجيم دي دي بي. الريجيم دي بي c'est le contraire نتاع الريجيم دونكيسمون في لوكا ديال الكالكول ديال لا تيفيا كوليكتي. ما تبقاوش نقولوا لا تيفيا كوليكتي، تنقولوا لا تيفيا فاكتوري. pourquoi تيفيا فاكتوري؟ parce que le générateur ديال l'éligibilité ديال le paiement ديال la dette de l'impôt c'est la facture. كنا قلنا في الريجيم دونكيسمون c'est l'encaissement. في الريجيم دي دي بي c'est la facture. pourquoi la facture? Le fait générateur se situe à la date de l'inscription de montant la créance du débit à le compte, le débit. Ça veut dire fashion de la comptabilité, fashion de une facture de vente, une facture de vente, on a automatiquement la constatation de la TVA facturée. Oui, on a le cas de la saisie. Mais côté la déclaration, le fait de débiter le compte client, il y a l'explication. Automatiquement c'est le fait générateur pour déclarer le montant de la dette de la TVA. C'est pour cela que le fait générateur la facturation. Pourquoi? Parce que le fait de l'inscription de le montant la saisie comptable le compte client surtout le compte TB avec le générateur le paiement de la TVA. Donc باش نبقاو مأطرين في الريجيم دي دي بي ça veut dire le générateur c'est la facturation. la formule اللي هي معروفه. الحاجه الوحيده اللي رديتو البال ما تنقولوش هنا TVA collectée، تنقولوا لي TVA facturée moins TVA récupérable moins crédit de la TVA. في الديكلاراسيون تاع الريجيم دونكيسمون قلنا l'encaissement هو le générateur وتنسميوها TVA collectée. دابا سي facturation ou le fait أننا تنديرو facturation automatiquement تنديرو في le débit. le contrepartie c'est le client. donc هذا هو le générateur réel ديال le régime de débit. بالنسبة للتيفيا récupérable كنا شفنا بأن le générateur c'est décaissement في le régime اللي قبل. دابا كذلك نفس القاعده ما تتبدلش ديريكتومون تنمشيو للديكيسمون ما تمشيوش لا فاكتوراسيون. فين تمشيو لا فاكتوراسيون؟ في لي فونت. في لي زاشا تنخدمو بالديكيسمون بحالنا تنخدمو لو ريجيم دونكيسمون. لو كريدي دو لا تيفيا نفس القاعده تنشوفو لا ديكلاراسيون بريسيدونت سوا مونسيو سوا تريمستريال وتنقولوا فوالا سي الا كانت تريمستري الا كانت كريدي دو تيفيا لنا لو دروا دو روبورت هذاك لو كريدي بور لا ديكلاراسيون اللي خدامين فيها في لو مومون تاع الديبو. donc je répète قلنا TVA facturé le fait générateur c'est la facturation. هنا c'est le décaissement et le crédit c'est la période précédente. Les déclencheurs exacts par opération. فاش نقولوا TVA facturé ou facturation le générateur là كنتو عاقلين في l'encaissement كنا نقولوا chèque virement. هنا لا et le fait تنسيزيوها في le compte client
في لا دات دو كونطابيليتي في لو جورنال تنخرجوا لا فاكتور تنسيزيو لا فاكتور وتتحط في لو كونت كليون دي بي هنا اوتوماتيكمون هذاك هو لا دات دو ديكلاراسيون ديال لا TVA exigible. Je répète, la facturation et la saisie comptable, le compte client, on a automatiquement la date d'exigibilité. بالنسبة للريكيبيرابل ما تختلفش سي لو ديكيسمون جو ريبيت نفس الطريقة كما خدمنا لونكيسمون الديكيسمون فيه ليسبيس تشيك فيرمون دونك تنخلصو par des moyens bancaires plus l'espèce et on peut payer par exemple par le compte courant d'associé في لو كا فاش ما تكونش لا تريزوروري ou parfois l'échange et compensation en fonction ديال الكا اللي طحنا فيها مع سوا كليون سوا fournisseur. من بعد الكريدي دو TVA اللي هو تنشوفوا الديكلاراسيون دو لا بيريود بريسيدونت اون ريبورت هذاك الكريدي دو TVA. باش نفهموا لو ريجيم دو ديبي غادي نخدموا بنفس الطريقه باش خدمنا لو ريجيم دونكيسمون وناخذوا بريسك ميم اكزرسيس باش نشوفوا ونديروا واحد بتيت كومباريزون ما بين لو تريتمون في لو ريجيم دونكيسمون اللي شفناه ونشوفوا دابا لو تريتمون في الريجيم دي ديبي. Donc la société, toujours la société Alpha, vous demandez de procéder à calculer les déclarations de la TVA pour le mois avril, mai et mois juin, selon le régime des DDB. Les données, on a les ventes et les achats et l'investissement. Là, قلنا في لو تريتمون تاع لونكيسمون عندنا الغراضي بهاد لا بارتي وبهاد لا بارتي وبهاد لا بارتي. بوركوا باسكو تتريتي لو في جينيراتور تاع داك الريجيم لونكيسمون اي ديكيسمون. الوغ فاش نكونوا خدامين الريجيم دو ديبي سي لو كونترير في لو كا ديال لي فونت. في لي فونت تنحسبوا اللي عندنا الغرض سي با لونكيسمون مي لا فاكتوراسيون العكس ديال لوطخ ريجيم اللي كنا شفناه في لا سيونس اللي فاتت. دونك فاش نقولوا لا فاكتوراسيون دونك تناخذوا هاد لي مو تنحسبوا له ديريكتومون لا تيفيا ديالو ما تناخذوا ديريكتومون لا تيفيا وجوان تناخذوا تيفيا. الوغ بالنسبه لي شارج تيفيا ريكوبيرابل تكون بحال لو ريجيم هذا دونك تنهتموا بكل ما هو ديكيسمون في لو كا ديال الكالكول ديال تيفيا ريكوبيرابل سوا سور اشا soit sur immobilisation. Donc le traitement ديالنا les tableaux pour calculer la TVA due تناخذوا TVA facturée وتناخذوا les achats décaissés ou décaissement تاع l'approvisionnement تاع l'investissement. نخدموا التمرين مجموعين نفس الطريقه تناخذوا لا فورمول ديالنا وتناخذوا les ventes pour calculer la TVA facturée. Donc je répète اللي خصنا به الغرض c'est pas les modes de paiement ou d'encaissement mais plutôt on a le غرض بكل ما هو facturé. Le fait générateur c'est la facture automatiquement تنديروا la facture donc تتولي TVA exigible sur la base نتاع la facture. Le tableau تناخذوا نفس الطابلو و تنديروا la répartition mais هنايا c'est pas en fonction تاع encaissement كما قلنا mais sur la base نتاع الديبي نتاع le compte client. شنو عندنا المعطيات ديالنا 1,320,000 720 1,200,000 تنسيزيو هنا ومن بعد تنديروا لا ريبارتيسيون ديالنا اون فونكسيون تاع لي موا مي سور كيل باز سور لا باز نتاع لو في جينيراتور تاع لي ديبي نتاع لو كونت كليون. دونك هنا جينيرالمون جبنا 1,300,000 ça concerne avril 720 ça concerne le mois mai mais 1,200,000 ça concerne mois juin. دونك هادي لابروش ماشي بحال لونكيسمون ومن بعد تنديروا المجموع ديال الفاكتوري اللي هو داز في لو كونت دي بي كليون سي با لونكيسمون وتنجمعوا ومن بعد تنحسبوا لا تيفيا ديالنا كوريسبوندونت بور شاك موا. دونك هنا عندنا 220,000 عندنا 120,000 عندنا 200,000 هنا تنقسموا هذه على 1.2 تنضربوا في 0.2 تعطينا 220 720 تنقسموا على 1.2 تنضربوا في 0.2 باش تخرجوا التيفيا ديالنا راكم عارفينها وديجا خدمتوا بها فاش كنتو تخدموا لي زوبيراسيون كورونت في البروميير اني والناس ديال لونيفرسيتي كانوا قراوها في الموديل تاع لي زوبيراسيون كورونت.
هذا هما لا تيفيا اللي محتاجينها ولا نحسبوها في تيفيا دونك عندنا هذه سا كونسيرن فاش نكونوا تنحسبوا افريل، فاش نكونوا تنحسبوا ماي غادي ندخلوها هنا، فاش نكونوا تنحسبوا الديكلاراسيون ديال جوان ندخلوها هنايا. دونك احنا حسبنا اون فونكسيون تاع الطابلو سور لا باز نتاع الديبي تاع لي كونط خرجنا لا تيفيا فاكتوري. نمشيو دابا نحسبوا تيفيا ريكوبيرابل. تيفيا ريكوبيرابل اونتر نو بحال الطريقه ديال باش حسبنا الريجيم دونكيسمون. دونك اللي عندنا به الغرض سي لا بارتي نتاع البايمون تاع لي فاكتور ديال لابروفيزيونمون تاعنا لانفيستيسمون، وتنقسمو اون فونكسيون تاع مثلا افريل عندنا 1200 تاع لابروفيزيونمون خلصنا 480. دونك تنهزو 480 كنا خدامين مايا ناخدو هادي مع هادي، كنا خدامين جوان ناخدو هادي مع هادي. بوركوا باسكو سا كونسير لي ديكاسمون بار موا. دونك لو طابلو اللي خرجنا نفس الطابلو اللي خدمنا به ريجيم دونكيسمون. باش ردوا البال فاش نكونوا تخدموا ريجيم دونكيسمون وريجيم تيبي فين تيختلفوا في لي فونت لي زاشات نفس التريتمون. دونك الريزولتا فاش مثلا تعطاكم سيبوزون ان اكزامان يقول كالكولي بلا ميثود ريجيم ديبي كالكولي باغ لا ميثود ريجيم دو دونكيسمون، ما تحمقوش راسكم خدموا طابلو واحد نتاع الريكوبيراب وديروا له كوبي كولي وخدموه في لوطخ ريجيم. الاختلاف فين كاين في قلنا في لو كالكول تاع سوا لا فاكتور كوليكتي سوا لا فاكتور دو فاكتوري او لا فاكتور او تيفيا كوليكتي. دونك هاي الطريقه نعاود جيكسبليك بور لا دوزيام فوا. عندنا 1,200,000 تاع لابروفيزيونمون خلصنا فيها 480 في افريل، خلصنا فيها في ماي 720 خلصنا اون بارتي في ماي خلصنا 60 خلصنا في جوان 60 لابروفيزيونمون تاع 300 خلصنا اون بارتي 120 و اون بارتي نخلصوها في الموا جويي. كذلك في لي زيموبيليزاسيون ومن بعد تنجمعوها خرجتنا 140 142 اي 78 148. دونك هذه فين نستعملوها فاش نكونوا تنحسبوا كذلك افريل انا هنا، فاش نكونوا تنحسبوا ماي ديكلاراسيون ماي، فاش نكونوا تنحسبوا الديكلاراسيون ديال جوان. بالنسبه للكريدي دو تيفيا سا ديبون على حساب الديكلاراسيون ديال التريمستر ولا لو موا اللي داز. دونك نمشيو نحسبوا TVA due, TVA collecté ou TVA facturé moins TVA récupérable moins crédit de TVA. Donc là on a avril TVA facturé c'est 220, TVA récupérable c'est 140, on a un crédit de TVA automatiquement on a un خلصو TVA due de 80,000. بالنسبة للماي عندنا لا عقلتو عندنا TVA facturé 120, عندنا TVA récupérable sur la base des décaissements 240. On a un crédit de TVA 0 de la période. Pourquoi? Parce que avril on a automatiquement crédit de TVA 0. Donc tu as un crédit de TVA de 122,000 dirhams. نمشيو نحسبوا الديكلاراسيون تاع جوان. TVA collectée لا عقلتو لقينا 200 باسكو كانت عندنا فاكتور ديال 1,200,000. نقصنا منها TVA récupérable sur la base نتاع الديكيسمون وجبنا الكريدي دو تيفيا اللي عندنا هنايا ردينا لا بيريود بريسيدونت ومن بعد تعطينا ان توتال ديال ان كريدي دو تيفيا ديال 148,148 درهم. دونك هذا هو الريجيم دو ديبي. جو ريبيت فين تيختلفوا كو في لا بارتي نتاع لي فونت وحده تخدم اون فونكسيون ديال لونكيسمون في لو ريجيم دونكيسمون، وفي لو ريجيم ديبي تنخدموها اون فونكسيون ديال la facturation. Récapitulatif نتاع لي دوني في افريل ريجيم دونكيسمون كان عطانا ان كريدي دو تيفيا، ريجيم دو ديبي عطانا ان بايمون دو تيفيا، في ماي عطانا ان كريدي دو تيفيا توجور في ريجيم دونكيسمون وعطانا ان كريدي دو تيفيا في ريجيم دو ديبي. جوان كنا لقينا تيفيا ديال 40,000 وفي لو ريجيم دو ديبي لقينا 148. السؤال اللي تيتبادر في شكون اللي مزيان، واش الريجيم دونكيسمون ولا الريجيم دو ديبي؟ اونتر نو اوبينيون بيرسونيل بالنسبه لي بون براتيك جو بريفير نكون مثلا جينيرالمون 90% نكون نخدم بالريجيم دونكيسمون. بوركوا اي لو في تنشبر الفلوس جو باي لا تيفيا
شبرت الفلوس تنعطي للدوله، ما تنبيناليزيش لا تريزوروري ديال ما سوسيتي. شديت تنعطيك، ما شديتش باقا في لو كونت كليون راه ما كاين لا تيفيا فاكتوري، ما كاين لا تيفيا كوليكتي، ما والو، باقا كريدي عند كليان يلو فين شده نعطيها لك. لو ريجيم دي بي مزيان وخايب. مزيان في لي زاكتيفيتي، في كيلكو زاكتيفيتي تي تعطى اوبسيونيل. علاش اوبسيونيل؟ سا دير انه كاينين دي زونتربريز بارفوا اللي تيكون ان جو دو كالكول سامبل. تنشوف بانني الا كنت درت لو ريجيم دي بي وتنحسبها تيفيا مع دي زوتر امبو، تنقول فوالا بوكو دو بريفيرونس نخدم باللو ريجيم دي بي ميو كو ريجيم d'encaissement. Donc c'est un choix, il dépend à حسب les résultats. Les résultats et l'optimisation ديال paiement de l'impôt et de la gestion de la trésorerie. En finaliser slide ديالي petite comparaison باش تبقى لكم في الراس دائما. عندنا déclaration sur vente, sur achat, sur acquisition. فاش نقول sur vente ça veut dire تنهضر على facturer au collecté. Sur achat تنهضر على le récupérable sur la base décaissement et l'acquisition. الفرق اللي كاين هو هنا، جو ريبيت، هو هنايا. دونك تنعاودها باش ما تخطئوش. الا كنت خدام بلو ريجيم دونكيسمون تنهضروا على لي زونكيسمون، الا كنت تنهضر على ريجيم دي بي تنهضر على الفاكتوراسيون. هنا تنهضروا على شنو دخلنا هاد الفلوس، تنديكلاري بتيفيا كوليكتي. هنا تنهضر على اي حاجه درت فاكتور يجي ديبيت لو كونت كليون، سي بور سولا سمات دي بي اوتوماتيكمون. هنا سي ان في جينيراتور، سي لا فاكتوراسيون. ça peut être la livraison فلوكا فاش نكونوا تنكونستاتيو لي طرافو دانفونتير. دونك هنا سي ان في جينيراتور نتاع البايمون ديال لا ديت دو لا تيفيا. بالنسبه لي زاشا بحال تنهضروا على الديكيسمون والاكيزيسيون تنهضروا على الديكيسمون. الا جدنا هاد الشيما وحاولنا نطبقوها دائما في لو كالكول ديال التيفيا دو، ما نغلطوش. كنا في ريجيم دونكيسمون تناخذ دونكيسمون، كنت غادي في ريجيم دو فاكتوراسيون تاخذ فاكتوراسيون. هادو بحال هادو ديكيسمون بحال ومن بعد تنخرجوا وتنحسبوا لا تيفيا ديالنا سيغمون نحسبوها تكنيكمون كوريكت. دونك هذه لا سيونس ديال هذا النهار. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. شفنا لو ريجيم دونكيسمون وشفنا لو ريجيم دو دي بي، شفنا اكزرسيس نفسه ودرنا بتيت كومباريزون وخرجنا بواحد النتيجه بان واش ريجيم دونكيسمون مزيان ولا ريجيم دي بي. جينيرالمون سا ديبو على حسب لي ريزولطا في لوكا هذا. و فو بوفي اوبتي على لي ريجيم دي بي في لوكا مثلا الا كانت عندك الا كانت لوبتيميزاسيون ميو انا كتكون ريجيم دونكيسمون. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحصه. الحصه المقبله ان شاء الله غادي ندخلوا في دي زيكزارسيس اخرين اللي نحسبوا فيهم لا باز امبوزابل، ومن بعد نشوفوا لي طو دو لا تيفيا بور توت لي زوبيراسيون اللي هما في الدروا ماروكان. خليتكم على خير وميعادنا في